بعد انتهاء غزوة حنين وهروب جيش هوازن من أوطاس، قرر الرسول عليه الصلاة والسلام إن هو يمنع مالك بن عوف من استعادة قوته وتنظيم أي مقاومة جديدة ضده. فبدأ عليه الصلاة والسلام يستعد مع المسلمين للمسيرة ناحية الطائف ومحاصرة كل اللي لجأ ليها من جيش هوازن وثقيف. ولكنه قبل ما يتحرك من مكانه أمر بتجميع كل الأسرى والسبايا والغنائم، واللي وصل عددهم تقريبا ل6000 أسير و24 ألف بعير وعدد لا يحصى من الغنم، وأمر بإرسالهم كلهم إلى منطقة الجعرانة تحت الحراسة المشددة. وأسند عليه الصلاة والسلام أمر الإشراف على الأسرى والغنائم للزعيم الخزاعي الشهير بديل بن ورقاء، وأوصى الرسول عليه الصلاة والسلام بحسن معاملتهم خلال الطريق، وأمروا ببناء البيوت وشراء الملابس ليهم لما يوصلوا هناك عشان يحافظ عليهم من جو الصحراء والشمس المحرقة. وبالإضافة لكده أمروا كمان بالاعتناء بيهم وحراستهم حتى ميعاد رجوعه من الطائف وتقسيمه للغنائم على جيش المسلمين. وفي خلال تحرك ابن ورقاء بالأسرى، أمر الرسول عليه الصلاة والسلام الطفيل بن عمرو الدوسي إن هو يتجه لقومه ويحطم الصنم بتاعهم ده الكفين، وطلب منه إن هو يجمعهم ويتوجهوا بعدها للطائف لمساعدة جيش المسلمين في الحصار المنتظر. وبعد ما اطمن النبي عليه الصلاة والسلام بوصول الأسرى بسلام لمنطقة الجعرانة، جعل خالد بن الوليد رضي الله عنه في مقدمة الجيش، وبدأ فورا في التحرك ناحية الطائف. استخدم الرسول عليه الصلاة والسلام خلال طريقه الأدلاء عشان يرشدوا الجيش في مسيرته، وكان النبي بيتحرك في حذر شديد مع باقي المسلمين لأنه كان حريص إن هو ما يقعش في أي فخ آخر ممكن تكون هوازن عاملاه ليهم. فطبيعة الأرض اللي هم مشيوا فيها كانت مليانة بالتلال من كل جانب، وكان من السهل جدا إن يتعمل فيها كمين جديد. سار الرسول والمسلمون في وادي نخلة اليمانية ومروا بوادي القرن، ومن خلاله انعطفوا على وادي مليح وصاروا حتى وصلوا لوادي ليا الشهير، وأقام هناك الرسول عليه الصلاة والسلام مسجد وصلى فيه. والحقيقة تغيير الرسول عليه الصلاة والسلام لطريقه لوادي ليا بدل ما ياخد الطريق المباشر للطائف كان عشان يفاجئ عدوه، فصار من هناك مع المسلمين وتوجهوا ناحية الطائف، وكان خالد بن الوليد في المقدمة مع جماعة بني سليم كحرس متقدم. على الناحية التانية كان سيد هوازن ملك بن عوف نجح في الهروب بعد غزوة حنين من الزبير بن العوام رضي الله عنه ورجاله، ورجع فورا للطائف بعد ما اطمن ان هما ما بقوش في اثره. ولكنه بعد رجوعه كان اتعلم الدرس كويس جدا، وكان عارف ان هو مش هيقدر يواجه المسلمين في ارض مكشوفة ويحقق الانتصار عليهم. فقرر ان هو يجمع كل القوات الهاربة مع سادة ثقيف ويدخلوا جوه مدينة الطائف ويحتموا بأسوارها المنيعة. وعشان ينجح في خطته جمع الطعام والمؤن بكثرة جوه المدينة استعدادا لأي حصار طويل من المسلمين. في يوم 15 شوال سنة 8 هجريا وبعد غزوة حنين بأيام قليلة، وصل جيش المسلمين للطائف بكامل عددهم، وبدأ فورا الرسول عليه الصلاة والسلام في إقامة معسكر المسلمين بالقرب من أسوارها. ولكن بمجرد ما بدأ المسلمين في إقامة الخيام فوجئوا بوابل من السهام والحجارة بتطلق عليهم كأنها سرب من الجراد من فوق أسوار المدينة، وده تسبب في إصابة عدد كبير من جيش المسلمين في مكانهم. فأدرك الرسول عليه الصلاة والسلام خطورة المكان اللي هم اختاروه، فاستدعى فورا الصحابي الحباب بن المنذر، واللي لو تفتكروا كان صاحب فكرة تغيير موقع بدر للمكان اللي حصلت فيه المعركة، وطلب منه الرسول ان هو يشوف مكان بعيد عن نبال العدو يقدروا يقيموا فيها المعسكر. فانطلق الحباب ورجع وأشار عليه بنقل معسكر المسلمين بعد ما لقى المكان المناسب ليهم، فاستمع له الرسول عليه الصلاة والسلام وانتقل المسلمون للمكان ده بعد نصيحة ابن المنذر. بعد ما استقر المسلمين في المعسكر الجديد أرسل الرسول عليه الصلاة والسلام مناديا ناحية الحصن، وأمره إن هو ينادي بأعلى صوت إن أي شخص فيهم هينزل من الحصن ويتوجه ناحية المسلمين فهو حر وله الأمان. فخرج فعلا 10 رجلا وتوجهوا ناحية المعسكر وأعلنوا إسلامهم. بعد فترة خرج الصحابي يزيد بن زمع من وسط جيش المسلمين وتوجه ناحية حصن الطائف بيطلب الأمان للتشاور معاهم، فأعطوه بالفعل الأمان وتقدم ناحيتهم. ولكن بمجرد اقترابه انطلقت إحدى الحجارة من جهة الحصن وأصابته إصابة خطيرة تسببت في قتله، فكان من أوائل الشهداء في حصار الطائف. بعد مقتل يزيد انطلق خالد بن الوليد رضي الله عنه ناحية الحصن وطلب مبارزة أشجع فرسان ثقيف، ولكن لم يخرج أي شخص منهم. ففضل خالد بن الوليد ينادي ويصمم على طلبه، وبعد فترة قصيرة رد عليه سيد ثقيف
وبلغوا إن مفيش حد هيخرج وإن هم كلهم بيفضلوا الاعتصام في الحصن، وقالوا إن معاهم طعام يكفيهم سنين، فلو فضل المسلمين محاصرينهم لحد ما الأكل يخلص فهيخرجوا ليهم ويقاتلوا لحد آخر سيف فيهم. فأدرك خالد رضي الله عنه إن مفيش أمل لخروج أي حد فيهم ورجع لمعسكر المسلمين. حاول المسلمين بعد فترة اقتحام الحصن وتقدموا وتبادلوا إطلاق النبال مع أعدائهم، ولكن بسبب إن هم كانوا واقفين في مكان مكشوف تعرضوا لإصابات كثيرة اضطروا بسببها إن هم يتراجعوا من جديد لمعسكرهم. فبدأ الرسول عليه الصلاة والسلام يفكر في خطة جديدة للتعامل مع الحصار. وفي خلال تشاوره مع الصحابة استأذن سلمان الفارسي إن هو يدخل عليهم، وعرض على الرسول عليه الصلاة والسلام فكرة بناء المنجنيق ورمي الحصن بيها، وقال له إن هم في بلاد فارس كانوا بيستخدموا دايما الوسيلة دي لاقتحام الحصون والقلاع هناك. فأعجب جدا الرسول عليه الصلاة والسلام بفكرته وبدأ يساعد المسلمين في بناء المنجنيق. وفي خلال الفترة دي وصل الطفيل بن عمرو الدوسي مع 400 شخص من قومه زي ما كان الرسول طلب منه، وكان معاهم منجنيق آخر، فبدأ الجميع في استخدامه ورمي الحجارة الثقيلة على أسوار الطائف. استمر قصف المسلمين للحصن مدة من الزمن، ولكن مع الوقت أدرك الجميع إن الحجارة لن تؤثر على أسوار الحصن القوية، فرجعوا من جديد للمعسكر للتفكير في خطة جديدة. قرر الرسول بعدها استخدام خطة الدبابات لاقتحام الحصن، والدبابات دي كانت عبارة عن لوح خشبي طويل مغطى بجلد من جلود البقر، كان بيمكن الجنود إن هم يحتموا تحته من الحجارة والأسهم ويتقدموا ناحية الحصن لاقتحامه. وعشان يضمن الرسول عليه الصلاة والسلام إن محدش من الحصن يخرج ويتعرض ليهم، أمر بنشر الحسك أو قطع الحديد الصغيرة الشائكة حوالين الحصن عشان تعيق تقدم خيول ثقيف وتمنعهم من صد الهجوم. وفعلا بدأ المسلمين في تنفيذ الخطة دي، وانطلقت مجموعة من الشجعان تحت الدبابات المصنوعة من الجلود ناحية الحصن، ولم يتأثروا فعلا خلال طريقهم بالأسهم الملقاة عليهم، ولكنهم بمجرد اقترابهم من الحائط ألقت عليهم ثقيف من فوق الأسوار قطع الحديد الملتهبة والأسهم المشتعلة، وتسببت في اشتعال الجلود على الدبابات بالنار، فاضطر المسلمون فورا للخروج من تحتها وأصبحوا في متناول نبال الثقيف، فأطلقت عليهم السهام والحجارة من كل ناحية، وأصيب البعض وقتل البعض الآخر منهم خلال تراجعهم. ظلت بعدها أسوار الطائف منيعة على المسلمين، ففكر الرسول عليه الصلاة والسلام بعد التشاور مع المسلمين في إحراق المزروعات حوالين المدينة عشان يزعج سكانها ويجبرهم على الخروج منها. فنادى الثقيف على الرسول عليه الصلاة والسلام وطلبت منه إنه يترك المزروعات لحالها، وقالوا له إن هو لو انتصر فهي له لا يأخذها، أما غير ذلك فليتركها لله ولصلة الرحم ما بينهم. فاختار الرسول عليه الصلاة والسلام إن هو يتركها لله وللرحم، وأمر الجميع بالامتناع عن حرق المزروعات. استمر المسلمين في حصار الطائف لأكثر من 15 يوم، والبعض يقول أكثر من 20، ومن غير ما يحققوا أي تقدم في حصارهم. فتشاور الرسول عليه الصلاة والسلام مع الصحابة ومستشاريه عن إذا كان من المفيد الاستمرار في الحصار أو الانتهاء منه، خصوصا أن الثقيف كانت جمعت ما يكفيها من الطعام لمدة سنة تقريبا. فقرر الرسول في آخر الأمر أن هو يفك الحصار فعلا ويرجع لمكة على أمل أن ثقيف يهديها الله وتأتي وتعلن إسلامها. ففعلا انطلق الصحابة بيبلغوا الجيش بقرار فك الحصار، ولكن بعض الوحدات الصغيرة من الجيش بينت استيائها من القرار ده، وعز عليهم يفكوا الحصار بعد استشهاد زملائهم خلاله. فطلبوا من أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب رضي الله عنهما إن هم يحاولوا يخلوا الرسول عليه الصلاة والسلام يرجع عن القرار، وألحوا في طلبهم عليهم. الرسول عليه الصلاة والسلام لم يغضب لما وصلت له الأخبار دي واستمع لها، وقرر فعلا إن هو يجيب العناصر دي وسمح لهم بمعاودة الهجوم من جديد على الحصن. فانطلق فعلا الرجال وحاولوا اقتحامه، ولكن ثقيف رجعت من جديد وأطلقت النبال عليهم بكثافة، فأصيب عدد منهم بالحجارة واضطروا للتراجع. وأيقن الجميع وقتها بصواب رأي الرسول عليه الصلاة والسلام، فبدأت عناصر الجيش الإسلامي في فك معسكرها والرجوع من جديد ناحية مكة. خلال رجوع المسلمين لمكة شعر بعض الصحابة بالغضب لعدم تمكنهم من اقتحام الحصن، وطلبوا من الرسول الدعاء على ثقيف، ولكن النبي عليه الصلاة والسلام رفض الدعاء عليهم، بل ودعا لهم بالهداية وأن يأتوا لمكة مسلمين. فأساس دعوته عليه الصلاة والسلام كان دائما وأبدا هو هداية الناس للطريق السليم، ولم يكن أبدا القتال أو الدمار هو غايته.
خلال حصار الطائف قتل 2 من المشركين فقط، بينما استشهد ما يقرب من 12 مسلم نتيجة للجراحة اللي تعرضوا لها من الأسهم الملقاة عليهم، وكانوا حوالي 9 من المهاجرين و3 من الأنصار تقريبا. رجع الرسول عليه الصلاة والسلام والمسلمين من نفس الطريق اللي جم منه، واستمروا في طريقهم لحد ما وصلوا منطقة الجعرانة، واللي كانت كل السبايا والغنائم بيتم حراستها هناك. فأمر الرسول عليه الصلاة والسلام زيد بن ثابت إن هو يبدأ يعد الغنائم ويقسمها حسب الشريعة الإسلامية على الجنود، فكان لكل رجل من المشاة 4 من الإبل أو 40 شاة، ونصيب كل فارس فوصل لحوالي 12 إبل أو 120 شاة. أما بالنسبة لخمس الغنائم، واللي حسب الشريعة كانت تحت تصرف الرسول لخدمة مصالح الإسلام، فوصلت تقريبا ل 4800 بعير وحوالي 8000 شاة وعشرات الآلاف من أوقية الفضة، واستخدمها الرسول عليه الصلاة والسلام وأعطى الكثير منها على من دخلوا في الإسلام حديثا بعد فتح مكة. فالرسول عليه الصلاة والسلام كان عارف حب العرب للغنائم، وكان عارف إن كتير منهم لسه الإسلام ما توغلش في قلوبهم، وكان لسه عندهم حب التعلق بالدنيا، فكان حابب إن هو يؤلف بين قلوب الجميع ويجذبهم ناحية الإسلام أكتر عن طريق الشيء اللي بيحبوه. فأعطى لمعظمهم 100 من الإبل و40 أوقية من الفضة زي أبو سفيان بن حرب وأولاده معاوية ويزيد وصفوان بن أمية وغيرهم. ويمكن الأمر ده تسبب في إن بعض الأنصار يصدر عنهم ما يطلق عليه بعض العتاب تجاه الرسول عليه الصلاة والسلام، بعد ما بقى نصيب حديث العهد في الإسلام أكتر منهم، رغم إن هم أول من ناصر الرسول وحموه بعد انتقاله للمدينة. فلما وصلت الأخبار للرسول تأثر جدا وبدأ عليه الغضب، ولأنه كان بيحب الأنصار جدا طلب إن هو يجتمع بزعمائهم وأجرى حوارا معهم، وبدأ يشرح الأسباب اللي خلته يوزع على البعض الآخر الكثير من الغنائم. فقال لهم إن حب الدنيا مازال في قلوب البعض، فحب إن هو يجمع قلوبهم على حب الدين الجديد والإخلاص عن طريق الشيء اللي بيحبوه، وقال لهم إن التعلق بالدنيا أدنى وأقل من حب الله ورسوله والآخرة، وذكرهم بأن ثوابهم عند الله أعلى وأكبر. وقال لهم في الآخر إن هم قوم محبب إلى قلبه، وقال لهم إن هم لو صاروا في طريق وصار الناس كلهم في طريق فسيتبع الرسول عليه الصلاة والسلام الأنصار دائما. فبكى الجميع وأعلنوا رضاهم عن قرار الرسول عليه الصلاة والسلام وانصرفوا من المكان. مرت الأيام وظلت سبايا هوازن تحت الحراسة لم تفرق على الجيش، فعلى الرغم من تقسيم الرسول الغنائم على المسلمين فورا بعد رجوعه من الطائف، إلا إنه فضل الانتظار في توزيع السبايا رغم إلحاح المسلمين عليه. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان بيتمنى إن قبيلة هوازن تأتي وتتقدم بطلب يلتمسون فيه تحرير نسائهم وأطفالهم، ولكن مر حوالي شهر بعد الحصار ولم يأتي أحد من هوازن، فاضطر الرسول تحت إلحاح المسلمين إن هو يوزع السبايا على الجيش. ولكن زي ما توقع النبي عليه الصلاة والسلام وصل وفد من هوازن مكون من 14 رجل بيعلنوا إسلامهم وإسلام من جاء وراهم، وطلبوا العفو من الرسول عن نسائهم وأطفالهم. ففرح جدا الرسول عليه الصلاة والسلام لقدومهم واستقبلهم وأكرمهم، وقال لهم إنه تأنى كثيرا قبل توزيع السبايا على الجيش لحد ما اعتقد إن هم مش جايين، ووعدهم إن هو يحاول يسترجع جميع السبايا على الرغم من توزيعها. وفعلا جمع الرسول عليه الصلاة والسلام المسلمين لصلاة الظهر، فلما انتهوا منها طلب وفد هوازن من المسلمين إعادة نسائهم وأطفالهم بعد مباركة الرسول عليه الصلاة والسلام لطلبهم، فوافق فورا المهاجرين والأنصار وبنو سليم وأعادوا أهلهم ليهم، ولم يرفض سوى بعض القلة من الأعراب. فوقف رسول الله وأعلن إن جميع النساء والأطفال سترد إلى هوازن، وإن أي فرد هيلاقي في نفسه صعوبة في التخلي عنهم فهو بنفسه عليه الصلاة والسلام هيعوضهم من بيت المال ب6 من الإبل تقريبا. فوافقت القلة اللي كانت معترضة وأبدوا رضاهم عن التعويض، وتم رد السبايا بالكامل من النساء والأطفال، واللي بلغ عددهم 6000 إلى أهلهم من جديد. وما هي إلا أيام قليلة وأتى مالك بن عوف سيد هوازن وأعلن إسلامه، فرد له الرسول أهله وماله وعينه قائد على من أسلم من هوازن، ففرح مالك وحسن إسلامه بعدها. وتمر الأيام والأسابيع وتسلم جميع القبائل حول قبيلة ثقيف في الطائف، فتضطر القبيلة إن هي تتنازل أخيرا عن موقفها وترسل وفد من عندها للرسول عليه الصلاة والسلام وتعلن إسلامها في أواخر السنة التاسعة للهجرة بعد أقل من سنة من غزوة حنين. وبكده يكون استجاب الله لدعوة الرسول عليه الصلاة والسلام عند رجوعه من الطائف بإسلام قومها جميعا وهدايتهم.
خلونا نكمل المرة الجاية ان شاء الله. بس خلوني اقول لكم ان الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان انفذهم، فلو عجبك الفيديو ده يا ريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. اشوفكم المرة الجاية على خير ان شاء الله.